دونك السلام عليكم، مرحبا بكم. معكم حمزه الدجاج في هذا الفيديو اللي غنكملوا فيها اللاب ديالنا. بالنسبه للناس اللي ما كانوش معنا في الفيديو الفايتين يقدروا يشوفوا اللين في لا ديسكريبسيون ديال البلاي ليست، يشوفوا لي فيديو من الاول باش يفهموا حنا فين وصلنا. وبالنسبه للناس اللي كانوا معنا فاليوم ان شاء الله وصلنا لا كونفيغوراسيون ديال الروتر اللي كنا قلنا غيدينا الروتاج ما بين الترافيك ديال 10000 و سابنت 20000 باش كومسا تقدر هاد لا ماشين تاكسيدي لي ديفيرون ريزون. داكور، دونك هذا سي ان روتور فيرتوال كيما قلنا اوبن سورس. الا باش تيليشارجيو غتمشيو اوتوماتيكمون لجوجل طابيو في او اس. دونك هنا في او اس ان is an open source network operating system that can be installed on a physical hardware or a virtual machine on your own server or a cloud platform. دونك هاد الفي او اس ان روتور كيما قلنا اوبن سورس فيرتوال، تقدر تردو فيرتوال او بيان فيزيك. داكور، ها هو تدينا routeur, tu donnes le path, tu donnes le routeur statique, dynamique, etc. D'accord. Donc nous allons télécharger le lien هذا اللي هو packages.vos.net/ios/release 1.1.7. غتحاولوا تيليشارجيو هاد لا فيرسيون اللي هي OVA Open Virtualization Appliance باش كومسا نقدروا نجوانيوها ديريكتومون في l'environnement virtuel ديالنا. دونك ابخي ما تيليشارجيوها غتجيو الفيم ورك ستيشن، غتمشيو للفايل اوبن وغتكليكيو في الاوفيا فين حطينا اوتوماتيكمون غطلع لكم بحال هكا. داكور، غتزيدوا فيها 3 ديال لي زانترفاس ريزو. 3 قلنا واحد غادي يكون سويتش 1 غادي سويتش 1، دوزيام انترفاس غيكون ملي مع سويتش 2 كيف ما تشوفوا هنايا. فوالا، ها هو سويتش 1 ملي مع انترفاس، سويتش 2 ملي مع انترفاس، وهاد الانترفاس الثالث كي غنديرو معاه. نورمالمون هاد الكونسول هو البي سي ديالي. دونك هاد الانترفاس الثالث غادي يكون لوب باك ادريس، لوب باك. داكور، دونك نتوما خاصكم تاجوتيو واحد الانترفاس لوب باك بحال هذا، سي ان انترفاس فيرتوال. ها هو فوالا هو هذا لوب باك، خاصكم تاجوتيوه وتليوه مع هذاك الروتور. كيفاش غنديروا لهذا الشيء؟ دونك باش اجوتيو واحد الانترفاس لوب باك غنمشيو للماناج، ابري غادي نمشيو للديفايس مانجمنت وغتمشي للديسكتوب وغدير فين هي scan for hardware. scan for hardware change ماشي هادي. دونك تجي الفايل اكشن، فوالا غتمشي لاكشن وتقلب على اد ليغاسي هاردوير. من بعد دير سويفون. هنا غتقلب على نيتورك ادابتر. فوالا سويفون. هنا غتقلب على مايكروسوفت، وهنا غتقلب على انترفاس لوب باك. هو مايكروسوفت كايم تيست لوب باك ادابتر. غدير سويفون تيرميني، غيتاجوت هذاك الانترفاس لوجيك عندك هنايا. ملي بعد ما غيتاجوت هذا الانترفاس لوجيك شنو غدير؟ غتمشي للفيرم ورك ستيشن. داكور، غتمشي لايديت فيرتوال نيتورك اديتور. من بعد غتمشي للفي ام نت 0، غتقول لي انت غادي تكوني بريدج مع لوب باك. تفهمنا؟ تبعتوا معايا؟ من بعد ما غديرها بريدج مع اللوب باك غتجي الفي او اس ديالك الروتور وغتقول لي شوف انترفاس 3 غديروا ليا لي مع في ام نت 0 اللي هي ديجا بريدج مع لوب باك، وكومسا قدرنا نجمعوا هاد الانترفاس مع هاد الانترفاس اللي هو ديال لوب باك. داكور، دونك هنا تكون عندنا لادريس 30002/24 غنديرو لا كوبيي وغادي نعطوها لنا اللوب باك ديالنا. Donc 30002 avec un gateway اللي هو 3000254 avec un DNS اللي هو 2000200. اوكي دونك لحد الان كلشي مزيان. نسدو هادي ونجيو نكونفيغوريو الروتو ديالنا. دونك غنجيو لهنايا ونديرو ليه كونسول ومن بعد نديرو ليه ستارت. دونك من بعد ما درنا لي ستارت، اول حاجه غيدير هو انه غيبوتي اوتوماتيكمون. دونك من بعد ما غيبوتي اول حاجه غنديرو حنا هي ان غنكونفيغوريو الانترفاس اللي كنا هضرنا عليه. وكيفاش غنكونفيغوريو الانترفاس غنوريكم كي غنديرو ليه.
اول حاجه خاصنا ايدونتيفيو الى انترفاس من هادو هو الاول هو الثاني هو الثالث كومسا نقدروا نعرفوا كيفاش نعطيهم لي زادريس اي بي باش ايدونتيفيوهم قلنا بالماك ادريس ديما الماك ادريس فهمنا. دونك اوتوماتيكمون في او اس هو اليوزر نيم في او اس الباسورد هو اوسي في او اس. دونك احنا دابا دخلنا نقول ليه شو انترفيس فوالا يقولنا عندك 3 انترفاس نقول ليه شو انترفيس او تي اش 0 يقول لنا فوالا او تي اش 0 فوالا او تي اش 0 كتسالي بالدي ا في الماك ادريس ديالها. دونك اللي جينا لهنا شفنا الانترفاس الاول خاصنا نلقاو تيسالي بالدي ا فوالا هو هذا. دونك الانترفاس الاول اللي غادي سويتش 1 هو او تي اش 0 الانترفاس الثاني اللي غادي سويتش 2 هو او تي اش 1 الانترفاس الثالث اللي غادي عندنا البي سي ديالنا هو او تي اش 2. دونك اوتوماتيكمون نجيو هنا نلقاو او تي اش 2 هو هذا. دونك حنا نقولوا ليه نعطيو ادريس اي بي او تي اش 2 داكور. نديرو لا كوموند configure بحال config terminal في سيسكو ونقول هنا set interface type ديالها ايثرنت لو نون ديالها سي او تي اش 2 ادريس وغنعطوها شحال قلنا 30.00.255/24 ومن بعد نقول لها commit فوالا ونقول لها save. دونك دابا سجلنا لا config. دابا نقدروا نديروا واحد البينغ على 30.00.255 فوالا عندنا البلاي. دونك حنا دابا تكونيكتينا الروتو ديالنا من هاد لابارتي. دونك دابا البي سي ديالنا تيقدر يوصل لهاد لابارتي هادي مزيان. دونك دابا اللي بقى لنا هو اننا خاصنا اكتيفيو الاس اس اش باش ندخلوا ليه فيا اس اس اش. غنقولوا ليه configure فوالا ديالنا وصل. نقول ليه configure ابخي نقولوا ليه set service ssh port 22 ناكتيفيو الاس اس اش ونديروا ليه commit. دونك دابا نقدروا ندخلوا باس اس اش لهاد لا ماشين في او اس arrobas 10.00 Pluton 30.00.245 نسيت اس اس اش. دونك الباسورد هو في او اس. فوالا دابا حنايا في الروتر ديالنا سي بون. دونك نديرو configure قلنا الانترفاس قلنا الا قلنا لهنا show انترفاس ايثرنت 0. دونك الا قلنا show انترفاس ايثرنت تلقاو او تي اش 0 هي اللي كتسالي بالدي ا سي بون. دونك الا جينا هنا شفنا او تي اش 0 فين هي في اللاب ديالنا اللي كتسالي ب4. دونك او تي اش 0 هي هادي كتسالي بالدي ا هي هادي. دونك هاديك نكونيكتي ب اس دبليو 1 هي هادي كتسالي بالدي ا نكونيكتي ل اس دبليو 1. الا جينا ل اس دبليو 1 نلقاو هو هذا. دونك هنا شحال لادريس اللي خاصها تكون 10.00.254 فهمنا مزيان. دونك نعطيو هاد لادريس هادي نقدروا نقولوا هنايا هادي او تي اش 0 سي بون. دونك نعطيو هاد لادريس غنجيو لهنايا كما قلنا لا كوموند باش نعطيو لادريس اي بي من بعد ما تنديرو configure اوكي حنا ديجا في ايديت في الايديت مود. دونك نقول ليه set interface ethernet ETH 0 ادريس قلنا شحال الادريس اللي غنعطيوه 10.00.254/24 ومن بعد نعاودو نفس لا كوموند غير نعاودو هاد الانترفاس 1 غنعطيوه هنايا 20 انترفاس 1
نقول ليه كوميت ومن بعد نقول ليه سيف. نبدلو ليه الهوست نيم، نقول ليه set system host name، نقول ليه مثلا router 1. دونك فوالا نديرو سيف سي بون. دونك دابا نرجعو لي ماشين ديالنا اللي عندنا هنايا. دونك خاصنا نزيدو واحد الجيت واي هنا، فوالا هو كاين. دونك دابا الا بينغين عليه خاصو نورمالمون بينغين على الجيت واي اللي هو 10.0.0.54. فوالا دونك كيف ما تلاحظوا هنا ف فوالا هي لا ماشين كتقدر تبينغي على الجيت واي ديالها، ولا جينا نتفكروا ان لا ماشين هي هذه باش بينغي على هاد الجيت واي هذا. فهمنا؟ نجيبو لادريس اي بي الثاني اللي هنا عطوها تي اش 1، نقول ليه نتايا هو 20. سي بون. دونك نشوفو دابا باغمي هاد لي ماشين واش كاين شي ماشين كتقدر تبينغي على 20 اللي هو الجيت واي ديالها. نشوفو مثلا الفي سنتر، نمشيو للفي سنتر نشوفو واش يقدر يبينغي على الجيت واي. دونك هو دا الفي سنتر. دونك هاو شي بينغي على الجيت واي ديالو. دونك مزيان. الا جينا رجعنا نشوفو شنو كاين، نلقاو بان الفي سنتر هو هذا تقدر يبينغي على الجيت واي ديالو اللي هو هذا. نشوفو دابا واش تقدر شي ماشين مثلا نشوفو واش تقدر هاد لا ماشين هادي ستوكاج بينغي على هاد الانترفاس هذا اللي هو ديال الماناجمنت ديال لو زي اكس سي مثلا 1. داكوغ نشوفو لادريس اي بي ديال لو زي اكس سي 1 فين نلقاوها هنا. دونك او زي اكس سي 1 هو 20.0.0.20. دونك نجيو للمان ستوراج نقول ليه بينغ على 20.0.0.20 بلوتو. فوالا 0.0.20. دونك كيف ما تلاحظوا ف الروتاج هو خدام. دونك الروتو ديالنا هو داير خدمتو، التيروتي ديالنا ما بين الترافيك والترافيك. دونك دابا مزيان. الا بغينا نتيستيو نقدروا ندخلوا حنا من البيسي ديالنا بواحد البيلو ا ديستانس ل 20.0.0.200 مثلا اللي هو الدي ان اس ها هو داخل. دونك كلشي مزيان. دونك دابا راه قادينا الروتاج هاد البلاص تقدر يوصل لهاد البلاص، يقدر يوصل للبيسي ديالنا ديال الماناجمنت. داكوغ. دونك فوالا هادشي اللي كاين عندنا في هاد لا فيديو. حاجه وحده خاصنا نديرو قبل ما نساليو هاد لا فيديو هو اننا ناخذ واحد سناب شوت على هاد لي ماشين. كيفاش غنديروا لهم؟ غنديروا لهم واحد شيت داون شات داون. صراحه ما عرفتش هاد الروتر واش كيطفى ولا لا، مي جو بونس با يكون تيطفى. في او اس نديرو هنا شات داون. لا مكاينش هاد لا كوموند، مكاينش هاد لا كوموند. دونك كنطفيو هنايا مانيوالمون. قبل ما نطفيو نديرو واحد سيف اخر مره configure ونديرو واحد سيف هنايا. سي بون. دونك دابا نقدروا نديرو ليه واحد شات داون. فوالا هو طفى. اول حاجه دابا غنديرو غناخدو واحد سناب شوت على هاد اللاب هذا باش اون كطالنا شي مشكل نعرفو شنو نقدروا نرجعوا نعاودو نحلو المشكل. داكوغ. دونك السناب شوت بحال بوين دو ريستوراسيون غنسميوها مثلا نسميوها after install and configure ونديرو لها كنترول سي تشيك. غناخدو سناب شوت حتى لهاد الماشين
ناخدو سناب شوت لهاد الماشين هادي حتى هي. ديما فاش تكونوا خدامين في شي لاب في الفي ام وير خدو سناب شوت اشاك ايتاب، خدو سناب شوت باش ما يطاش لكم مشكل في شي ايتاب وتعاودوا كلشي من الاول. دونك دابا حنا اوتوماتيكمون خدينا دي سناب شوت غنخدمو، تعكست لنا شي حاجه اوتوماتيكمون نرجعو للسناب شوت القديمه، ما غنعاودوش خدمه من الاول. دونك جو بونس هاد الفيديو صافي يكون ساهله، كونفيغورينا فيه اللوتو ديالنا وكلشي خدام مزيان. دونك فوالا اللوتو راه هو خدام. دونك اللوتور خدام، الكونسول ديالنا تيقدر يدوز اوفر هذا اللوتور لريزو سابنيت 20 و تيقدر يدوز للسابنيت 10. دونك ان شاء الله لا فيديو الجاي غادي تكون فيه لا فيديو الجاي شنو غيكون فيه. لا فيديو الجاي غتكون فيه لا كونفيغوراسيون ديال ستوكاج ايس كازي تارجت مع لي دو سيرفر زي اكسي، وغتكون فوالا وغتكون لا كونفيغوراسيون ديال لاكتيف دايركتوري ناجوتو فيه لي زونطري دي ان اس ديال هاد لي ماشين. والفيديو اللي مورا غتكون فيه الانستالاسيون ديال لا باز دو دوني ولا كونفيغوراسيون ديال لا باز دو دوني. ومن بعد الفيديو الاخر جو بونس ولا ما قبل الاخر غتكون فيه الانستالاسيون ديال في سنتر واللي هو مع لا باز دو دوني اكسترن اللي هي مايكروسوفت اس كيو اس ال. داكور. دونك نتمنى ان لا فيديو تكون عجبتكم. اللي عنده شي كاستيون يقدر يخليها ليا في كومونتير سور لا فيديو نجاوبو ان شاء الله. كان معكم حمزه الفجاج، بسلام عليكم.